نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، روى الترمذي بإسناد حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال: الفم والفرج. وحين نتفكر في هذا الحديث فإننا نجد أن الرسول صلى الله عليه وسلم قرن دخول الجنة بأمرين: تقوى الله وحسن الخلق. وقرن دخول النار بأمرين: الفم والفرج. وحين يذكر النبي عليه الصلاة والسلام حسن الخلق واقترانه بتقوى الله الذي هو من أسس الدين وسلامة الإيمان، ففيه دلالة على أهمية الأمر وضرورة معرفة تلك المعاني التي تندرج تحت حسن الخلق. وكلنا نرى اليوم التناقض عند بعض الناس، فتصرفاتهم لا تعكس فهمهم للدين ولا تعكس ما يقومون به من عبادة لله جل جلاله من مختلف صور العبادة. اليوم بعض الناس نراهم يصومون ويصلون ويزكون ويأتون بالفرائض والنوافل، لكن حين ننظر إلى تعاملاتهم مع الناس نجدهم من أسوأ الناس أخلاقا، فنراهم يظلمون ويشتمون ويستهزئون ويقذفون الناس ويكذبون عليهم وغيرها من الأخلاقيات والسلوكيات السيئة التي لا تمس إلى الإسلام بصلة. حين يجهل الإنسان أهمية الأخلاق وحسن التعامل مع الآخرين فإنه بذلك يسيء إلى نفسه وإلى مجتمعه وإلى دينه وإلى تدينه، وإن كان يظهر للآخرين صلاة وصياما. وإنما الأمور التي ركزت عليها الشريعة المساواة بين الناس، وأنهم كلهم أمام الله سواسية، وأن أكرمهم عند الله أتقاهم. فبلال الحبشي في الجنة، وسيده أمية بن خلف القرشي في النار، وسلمان الفارسي في الجنة، وأبو لهب عم النبي عليه الصلاة والسلام في النار. وقياسا على ما حدث وحصل في زمن النبي عليه الصلاة والسلام وما يحدث في زماننا اليوم، فإننا نرى أمية بن خلف بزي وبلباس مختلف، لكن بنفس عقلية أمية وبنفس تعامله مع الآخرين مع اختلاف الزمان، فنجده يصرخ على من هم غير بني جلدته ويشتمهم ويضربهم من غير رحمة ولا رأفة. ولقد ركزت الشريعة على تآلف المسلمين بين بعضهم البعض والتحلي بأحسن الأخلاق، بل تعد ذلك النطاق الإسلامي
في التعامل وحسن التعامل بين المسلمين ليشمل غير المسلمين، فنرى تلك التوجيهات الربانية والتوصيات النبوية، فيقول عز وجل: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه حقه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس منه فأنا حجيجه يوم القيامة. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه قال: ذبحت شاة لابن عمرو في أهله فقال: أهديتم لجارنا اليهودي؟ قالوا لا. قال: ابعثوا إليه منها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. فإن نحن اليوم بمثل هذه النماذج، واليوم ومع وجود ما يسمى بالعولمة الثقافية أو الغزو الثقافي، يجب أن لا نترك أبناءنا يتأثرون بالآخرين، ولنبدأ أولا بأنفسنا، لأننا نرى اليوم من الأخلاقيات والسلوكيات السيئة التي هي دخيلة على ديننا وعلى مجتمعاتنا. فبالأمس على سبيل المثال كنا نرى أن السخرية كانت من الآخرين، وكنا نسعى ونحاول على معالجة هذا السلوك وتصحيحه. واليوم نرى من يسخر من والديه أو من أبنائه أو من زوجته، ونرى من النساء من تسخر من أزواجها أو زوجها وغيرها من السلوكيات، وهدف ذلك الوصول إلى إعجاب الناس وزيادة المتابعين والوصول إلى الشهرة. أقول إن علينا أولا كأولياء أمور ومربيين ومسؤولين مسؤولية في تنشئة هذا الجيل، النشأة الصحيحة المبنية على حسن التعامل وحسن الخلق والقيم التي نريدها أن تكون في أنفسنا أولا وفي أبنائنا ثانيا. ولقد حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تلك البيئة الصحية التي كان يطمح لها، والتي يسود فيها حسن التعامل وجمال الخلق بين الناس، لتكون هذه الأمة الأمثل بين الأمم. أما نحب أن ندخل الجنة؟ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوجهنا ويدلنا على الطريق، ألا نعمل بكلامه؟ أما نخشى أن يدخلنا ربنا النار بسبب ما نقول؟ حين أسمع أن هناك من الناس من تقذف وتشتم المستضعفين الذين هم بيننا في مجتمعاتنا بسبب تغربهم أو بسبب استخدام ذلك المسيء السيء لسلطته أو قبيلته أو جنسيته أو غيرها، أتعجب من تغطرسهم وتجبرهم. أما علموا أن هناك يوما يقف الناس كلهم أمام ربهم، يختص المظلوم ممن ظلمه، والذي شتم ممن شتمه، والذي قذف ممن قذفه. وقفوهم إنهم مسؤولون. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، روى البخاري عن سهل بن سعد رضي الله عنه أنه قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لرجل عنده جالس: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع. قال: فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب أن لا ينكح، وإن شفع أن لا يشفع، وإن قال أن لا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض من هذا. فلنتذكر أن الموازين الصحيحة عند العبد سبحانه وتعالى، ولا يعلم أحد منا إذا كان هناك من الناس من يراه البعض لا يساوي في المجتمع شيئا، هو خير من ملء الأرض منا. فلنتق الله تعالى ولنحسن أخلاقنا ولنحسن إلى الناس جميعا. أسأل الله كما حسن خلقنا أن يحسن أخلاقنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحبه وترضاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أدم نعمة الأمن والأمان على هذا البلد وعلى سائر بلاد المسلمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.